عمي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. احنا ناس انجني علينا ونباك تليفون ابننا، هو عنده صور هو وخطيبته، وجا واحد ساوم على 30 ورقة، لو يشتري الصور لو ياخذ 30 ورقة. عمي البنية بنتنا وخطيبتنا واحنا متمسكين بيها، وهذا ابننا هم متمسك بيها، وهذا احنا منقوله قدام الله وقدام العالم. انت احكي بابا. عمو حق هذا القرار التليفون باك من عندي، والبنية خطيبتي ورايدها انا، وهو قام ينشر كيفه بسبب فيديوهاته، نشر كيفه مو فيديوهاتي، وطلع حكي علي، ولا ترفع عندي الدردشة مالتي هم بالتليفون، هم راح ينشرهن. ان شاء الله انا قاضي عشارين.